we use our power is the measure of our leadership. Great leaders use power to empower other people. أهلا وسهلا فيكم أحبائي لبرنامج خاص رح تقوم فيه كلية بيت لحم الكتاب المقدس يوم 9/11 من هذه السنة، مؤتمر قمة القيادة العالمي. زي ما انتم شايفين البرنامج هو مش بس عبارة عن يوم اللي فيه رح نيجي وندرس فيه في هذه الكلية عن موضوع القيادة، لكن كمان رح تتوفر لكم مصادر اللي تقدر تشوفوها تحضروها هون وتاخدوها معاكم حتى تكون مصدر لكم للتطوير وللتنمية ولتغيير أسلوب قيادتكم نحو الأفضل. أنا بدعوكم حتى تكونوا معنا تتعلموا عن القيادة، تتعلموا كيف تستخدموا طاقتكم وقوتكم في قيادتكم حتى تغيروا الناس وتقووا الناس الموجودين من حواليكم، إن كان في المؤسسة، إن كان في الكنيسة، إن كان في المدرسة أو أي مصلحة معينة أنت أو أنت بتشتغل فيها. تعالوا كونوا معنا وسجلوا بأسرع وقت، لأنه حقيقة الأيام عمالة بتجري، وخلال أقل من شهرين رح نقوم في مؤتمر قمة القيادة العالمي يوم 9/11 هون في كلية بيت لحم الكتاب المقدس في بيت لحم. الله يبارككم وشكرا لكم، نتوقعكم معنا.